السلام عليكم اخواني اخواتي، كيراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا بصحة وعافيه. اليوم جبت لكم وصفه تقطع كمية كبيرة وتجي ما شاء الله في البنه وتوالم كل المناسبات. قبل ما نبدو ديما نصلوا على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. شفتوا المقادير معايا، دوك نعاودوهم معاكم يعني وحده بوحده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ودائما نبدو وصفه تاعنا بسم الله، ترزق البركة في الحلويات تاعنا. يعني هذه الوصفة كنت سجلتها يعني للامانة قبل العيد، وكان اللي درتهم يعني وصفات بزاف درتهم قبل العيد، وكان وصفات اللي درتهم في العيد، لكن للاسف يعني مع المرض ومازال لحد الان مازلت مريضه انا ولادي. ادعوا لي ان شاء الله ربي يشافيني ويشافي اولادي. وضيق الوقت يعني شفتوا رمضان جا فات بالخف وجا فيه التعب بزاف مع المونتاج، تعرفوا يدو وقت وكلش، ما قديتش ندير لكم يعني كل الوصفات. شفتوني العام اللي فات كنت كل يوم ندير لكم وصفه. ان شاء الله الوصفات كاع غادي نعاودهم لكم، يعني تسحقوهم هكا المناسبات دروك راهم كيما ان شاء الله الباك، المناسبات، الطهاير، النفاسات، يعني اي مناسبة هذه الحلوة تقطع كمية ما شاء الله. كيما شفتوا معايا غنعاود معاكم المقادير. جبت نص رطل دهان، غير بنص رطل دهان، درت معاه زوج مغارف فقط حلوة الشام كيما شفتوا، يعني جاتني واحد الربع تاع الكاس، زوج حبات تاع بيض كاملين، وما ننساوش قرصة تاع الملح دائما. ودرت معاهم زوج مغارف تاع مربى مشمش، يعني اللي هو confiture تاع المشماش. ودرت كيما شفتوا معايا الكاس الاول كان كاس تاع الكاوكاو محمص ومرحي، حمصتها يعني ورحيتها كان خشين، وزدت كاس تاع gaufrette كما كنتو تشوفوا معايا، ودرت مغرف تاع praline، يعني هذيك اضافية مغرف تاع praline اللي يكون عنده، كنت هذاك كنت خدمته جديد كان مازال ما جمدش ال praline، كل واحد ويعني هذا فقط للتنكيه. واللي يبغي يدير تاني باش يعزز الذوق، انا درت يدير عطر سنيكرز، ولا اللي ما عندهاش كاوكاو يكون عندك عطر سنيكرز ولا عطر كاين pâte arôme راهم بزاف في بلاصتي، يعني هادو المكسرات ما كانوش عندكم، وتجي اقتصادية وتجي شابه. المهم يعني المربى طريكم الكاطو تاعكم قد ما يقعد، كل ما يقعد كل ما يطرى. ولا عندنا الحموضيه تاع يعني تاع ال gaufrette وكلشي. انا شفتو معايا ما درتش السكر، ما درتش نهائيا السكر، لانه غادي ندير glaçage وغادي نديرو من بعد نلموه بالمربى وكلش. على داك درت مربى مش شوية تجي حامضه كما شفتوا معايا، ما درتش نهائيا السكر. درت داك ربع الكاس تاع الزيت، يعني فيه واحد 3 مغارف تقريبا اللي كما شفتوا معايا. طلعت الدهان هذاك مع حلوة الشام مع زوج بيضات. حلوة الشام كانت واحد زوج مغارف هكا معمرين ملاح، مع زوج بيضات، قرصة تاع الملح، درت زوج مغارف معمرين ملاح تاع confiture، ال praline قلت لكم يبقى اضافي. ومن بعد درت كاس تاع الكاوكاو محمص ومرحي، ودرت نص كاس تاع مايزينا، يعني هما تقريبا زوج مغارف معمرين مليح حتى زوج مغارف ونص. المايزينا ما نبغيش نكثر باش ما تبقاش هذيك المذاق تاعها، وكاين اللي بزاف من تكثروا في المايزينا في الكاطو يقول لك يجي كي الغريبيه ويجي يساق في الفم. انا دائما يعني ندير مقادير مضبوطة باش يجينا بنينه وما تبانش باللي درنا مايزينا. كيما شفتوا الزيت كنا خلطنا كاع المقادير، يعني كاع خلطتهم، والعجينه نخلوها خفيفة. وانا دائما كما عودتكم الفرينة نغربل، يعني نخدم ونغربل الفرينة تاعي مباشرة باش الكاطو يجيكم خفيف. وهو من الاحسن نديرو بال batteur باش تجينا العجينة خفيفة، وكل ما تخفوا الكريمة طلعوها بال batteur هذيك تاع الزبدة مع المقادير، كل ما تقطع لكم كمية كبيرة. واللي ما عندهاش يعني يدير بالضراب اليدوي، يعني بال fouet normal، هي من الاحسن استعمال batteur باش تقطع لكم كمية كبيرة. الكريمات يعني تضاعف الحجم تاعها، تقطع لكم كمية كبيرة وتجي ما شاء الله. انا درت هذا يعني النوع من كما تشوفوا الاول تاع كعكات، ويجي جاني كبير بزاف، يعني لو كان تخدموا به يجي يعمر لكم، يعني ديروا غير 15 حبه ولا يعمر لكم بلا، خاطرش كبير بزاف. انا درت غير حبيبات، يعني بما انه كان عيد شفتوني درت غير نص سطل نص سطل. هاد السنة ما درتش الحلاوة حلوة بزاف، يعني درت كمية قليله، قلت لكم نظرا للمرض وكلش، ان شاء الله ربي يعافينا ويعافي كاع جميع المرضى. درت يعني غير حبيبات فقط للتزيين، وللدراري تعرفوهم بلي يبغوا الكاطو تاع الشوكولا بزاف، درتهم هذوك الحبيبات غادي نديرهم بالشوكولا. وهذا النوع الثاني هذا اللي قلت لكم يعني يوالم بزاف المناسبات، واللي يعجبني فيه انه يعني نديرو حبه واحدة. انا يعني الصابلي نخدم يعني الحلويات، لكن الصابلي ما نبغيش فيه تاع تلصقوا حبه مع حبه، يدي الوقت، يضيع الوقت، ما يقطعش كميات كبار بزاف. هذه زعما ما شاء الله حبه واحدة تكملوا بالخف، يعني كيما حلوة الطابع وكلش. نولوا عندنا الكاناج هذيك ثاني تاع الورده اللي غادي نزينوا به الورده. درت 100 غرام تاع المارغرين كما كتشوفوا معايا بالميزان، تكون بالتدقيق 100 غرام. هي زعما هاد الكاناج يجي بالميزان، اللي ما عندهاش الميزان غادي تجي شوية صعيبة. يدير تقريبا الدهن تجيكم هكا واحد زوج مغارف يعني، ولا حتى المغرف ونص تاع المارغرين، مع وحده نعرفوا بلي هذيك تاع كيما دادا استعملتها فيهم مقاسمين 100 غرام 100 غرام، تجيكم شوية. من الاحسن الميزان، اللي ما عندهاش يعني يدي يقلع هذيك 100 غرام ويدير تقريبا مغرف معمره مليح تاع مارغرين ولا حتى زوج مغارف. انا بغيت هذيك الورده تجي كالكريم، يعني تجي كريميه، تجي طرية. راكم تشوفوا معايا زدت في المقادير تاع الشوكولاتة الطلاء، يعني هذه الشوكولاتة اختيني درت زوج مغارف كبار تاع الماكلة. هي من المفروض نديرو مغرف صغيرة، اللي يبغيها تكون واقفة وشاده روحها مغرف صغيرة تكفي، ولا كاع تبغوها هكا شوية يعني تكون شوية طرية شاده روحها وطريه، ديروا مغرف تاع اكل فقط. انا بغيتها تكون لي كريميه، يعني كيما la crème، تكون بالذوق الشوكولا بصح تكون la crème. درت زوج مغارف لانه تاع عيد قلت لكم، يعني غادي نقدمها. اللي يبغي يديها هكا يخرج بها، يعني نصيحة يديرها، يدير غير مغرف صغيرة باش تشد له الورده، تقعد شاده روحها يعني. وديروا نعرفوا بلي نبغوا نديروا سني ولا نديروا plat، غادي نديروا حبه فوق حبه باش هذيك الورده ما تخسر لكمش. ديروا غير مغرف صغيرة باش الشوكولا تقعد قاده روحها. وهي من الاحسن يعني هذا من نديروا هذه تاع الورده، هذا الكاطو يندير في الثلاجة، لانه نعرفوا الشوكولا بالخف تذوب بالسخانه. ونعاودو نولوا للكاناش ثاني، يعني هادو نصائح دائما تدابير نعطيهم لكم هكا وافكار باش خصوصا المبتدئات ولا même اللي يكونوا يعرفوا هكا، مرات ما يكونوا مقلقين ولا يكون هكا الوقت واحد يكون مقلق ويكون الوقت عنده ضيق ينسى يعني هادو الصوالح، نفكركم فيهم. اما بالنسبة للغاناج يعني تاع كيما شفتوا معايا ولا تاع الشوكولا، درته تاع يعني الشكل فيغو، درت معاه شوية كاوكاو محمص خشين، درته كيما كنتو تشوفوا باش يجي الشكل تاع شباب يعني بشكل فيغيرو. درتهم هادو الكعكات يعني شكل كعكات ولا دونات ولا المهم، درتها لهم بالشوكولا هذه بالحليب تاع دادا، نزيدو معاها زيت تاع دادا نعرفوها يعني هذيك تاع 500 غرام ولا تجي شوية ثقيلة، على داك دائما نخفوها بالزيت، سوا البيضة سوا الاخر، ماشي في ال transfert. Transfert قلت لكم دائما ما نزيدو معاها والو. هكا ال glaçage من نبغوا نكلاصو الكاطو تاعنا ولا les tartes ولا نزيدو الزيت. بصح هادوك تاع les tablettes صغار كيما مينا وهادوك les tablettes هادوك الصغيرين Ambassadeur ولا من نشروهم هادوك تكلاصو بهم، ما نزيدوش معاهم الزيت، خاطر شنو غادي نزيدو الزيت يخفاف بزاف وتحصلوا فيها تشد لكم وقت طويل باش تنشف. من الاحسن يعني هادو تاع اللي يجو هكا دوك الشوكولا تاع اللي يجو 500 غرام وكلشي يجو كبار كيما في جيكو، يعني كاين انواع بزاف، ما ننصحكمش بالاميره. يعني درت الكاطو تاعها بصح شوكولا سيتها، يعني نصحوني بها اصحاب محلات الكاطو، قال لك اميره هذه راهي جديدة الاخر، وكنت شريتها العام اللي فات وقلت بالك تبدلت، يعني نفس الشيء تجي كيما ديك الشيكولا تاع الطرف تاع بكري هذيك اللي تجي في القوابس، اللي تجي فيها السكر بزاف وتجي ال glaçage تاعها ما يجيش يبري، نديروا له الزيت وتجي هكا فيه كي الحبيبات. ما عجبتنيش. يعني نصيحة اللي يبغوا يشرو الشوكولا ولا اميره، يعني كل واحد وكان اللي يبغوها هكا داك الشكل هكا تاع الشوكولا يجي حرش ويجي يدم وحلو بزاف، تبقى اختيارية هذه، كل واحد ويدبر راسه. انا قلت لكم كنصيحه، يعني انا ما عجبتنيش. كما شفتوا معايا درت ال confiture والحلوه الشام. علاه قلت لكم انا ما درتش في العجينة السكر؟ لانه غادي نستعمل مربى شوية حلوة، وحلوه الشام شوية حلوة، يعني ماشي هاد حلوة الشام من النوع اللي عندي انايا ماشي حلوة بزاف. فقط انا دائما نتفادى السكر من نديرو glaçage وكلش، دائما نقصو واحد. الاطفال درت لهم الشوكولا بما انه يبغوا حاجة حلوة، وحنايا يعني هكا كيما قلت لكم تاع الاخر ولا ملومه ولا خرجه ولا هذا الشكل حطيته لكم باش تشوفوا زعما هكا تبغوا ديروا فوقهم غير الورده هذيك تاع تزيدوا شوية تاع تشدوها بهذاك المربى ولا بشوية تاع الشوكولا، ورده عادية هذوك تاع عجينه السكر ولا هذوك تاع الوراقي وكلشي اللي راهم ينباعوا. الورده التزيين يبقى اختياري. انا عطيتكم كفكرة القطايف مع المربى هذه وحلوه الشام. بالنسبة للورده كما شفتوا معايا نديروا الورده هي الاولى تاع الكاناج هذيك تاع الشوكولا، نخدموا الورده تاعنا هي الاولى، من بعد نديروا بالمربى في الحواف وكاع الجوانب تاع الحبة تاعنا، ونديروا قطايف. اللي ما عندهاش قطايف في دي فايتين عفوا. باش تجي القرمشه. ما عندكمش فايتين ديروه ديول، حمصوه وفتوه مليح مليح بيديكم وزينوا به، ولا كاوكاو gaufrette، اي تزيين يبقى اختيار، تبغوا ديروه بالشوكولا ولا نعطيكم الفكرة، وانتم التنوع تاع التزيين يبقى عندكم، كل واحد وش يبغي يزين. بالنسبة لهادو ال motifs يعني قلت وريتهم لكم، يعني باه يجوا فيهم بلاستيك نقلعوا هذاك من الفوق. هادو النوع تاعهم يعني يجوا حديد، يجوا متان. هادو علاه نوريه لكم، يعني انا عارفه بلي بزاف يعرفوا بلي هذاك البلاستيك ينقلع ويجي الشكل تاعهم شباب. هادو الاحسن حاجة المليحه اللي فيهم زعما هكا كاع من ياكلوا ولا يحطوهم عاودوا مسحوهم غير كي انا شوية خل، يعني عادي شوية تاع خل ولا يعني غير باش نعقموهم، تخلوهم العام الجاي ان شاء الله تاني تعاودوا تزينوا بهم عادي. كاين النوع الثاني كاين تاع كرتون يجوا غير روحهم هكا يتلواو وكلش، يعني هادوك ما يجوش شابين كيما هادو. وراكم تشوفوا يعني الشكل النهائي راني نوريه لكم كي جا الشباب، يعني الشكل تاعها جا شباب ومتحو. شوفوا شحال قطعت كمية كبيرة، يعني قطعت لي كمية ما شاء الله. وان شاء الله تكونوا تبعتوا الفيديو من الاول للتالي هكا ما تفوتكم حتى يعني تفصيل. راكم تشوفوا معايا الكاطو كي قطعته يذوب في الفم ويتفتت. ما تنساوناش بتعليقات طيبة فضلا وليس امرا، يعني التفاعل راه ميت. ان شاء الله يكون كان التفاعل. الى الملتقى في امان الله وحفظه.